نمسك وين يا اخواننا؟ طيب يا اخواننا دي واحدة ضعيفة ضعيفة ضعيفة. شالوها وين؟ الجامعة. لقت ناس الجامعة دي ما شاء الله كلهم تسلم لدل وب علي ما ضعيفة كده، هي مسكينة. تجي تسلم لدل وب علي هي ما ضعيفة كده برية، ساكنة اللي حمدة ولا شنو برية ولا كده. عملوا لها حالة نفسية، قالت دار تخلي الجامعة. عندها صاحبتها قالت لها هي تخلي الجامعة شنو؟ أب نجمة واصلة جامعتك عادي. من العادات الدخيلة يا أخواننا، عادات ما حقتنا. قالت لها أب نجمة واصلة جامعتك عادي، بلعت أب نجمة بقت قدر الهجمة. دي قالوا ماشية في سوق العرب هنا، لقت لها كلب، قال لها هو أدت الكلب ده شلوت، الكلب ده 3 يوم شغال ميع طشة ذاكرة. لقت لها بتاع ميزان، قالت له داير اوزن نفسي. قال لها شنو؟ داير اوزن نفسي. قال لها بنتنا وزنك معروف لكن احنا دايرين القروش، اتفضلي. خدت كراعة كده الميزان قفل للنهاية ولسه مصرة. رفعت كراعة الثاني الميزان قال لها عفوا هذا الوزن غير موجود في سجلاتنا. فوق في كوبري توتي يا اخوانا، في سياحة وجولة في الكباري بتاعت السودان بيتفقدوا فيها زي 4 5 جنسيات مختلفة. في كوبري الحرية لما فيهم واحد في مصري ظريف، سأل الزول ده قال ليه يا عم هنا ما فيش حاجة، يعني ما فيش حد بيفرح، ما فيش حاجة نشربها. لسوء حظه لقى الزول ده دايما عجيب اسمه عوض لط، شرابه براو في العصير، عصيره عصير بلح كريستاله مختلف. قال له 5 دقائق والله تشرب شراب والله مصر كده تختلف. مشى خطفها له من سودان جديد الكلاكلة، لك مع عجيبين والله جابوا له لو كشحوه ما بيصل الواطة. الأجانب ديل ناس فواكه وثمانية في المية وتسعة في المية زي السم ده ما قالوا، ووقعوا في كلهم واحدة واحدة كوباية كوباية ما زادوها طشوا شبكة. أول حاجة المصري ذاته رسل له قال لهم اللي بيحب بلده ينط من الكوبري على النيل. هم في كوبري الحرية لا في نيل ولا في ترعة، لكن عصير البلح ما قوي. وأنا أقولكم حبيبتي يا مصر أم الدنيا، أنور السادات، حسني مبارك، السيسي، القميص، ليلى علوي، التلفون والجزلان، يسرو المويه، وما في مويه، سكة حديد كوبري الحرية مويه ما في، لكن المويه في راسه هو. هو براه نط عراقي قال لي لك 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 احنا النشامة عرب صدام، الحجاج بن يوسف، احنا القهارين، سامراء، القميص، كربلاء، الموبايل والتلفون، الرافدين، المويه، ومويه ما المويه في راسهم. معاه الهندي قال له ان هي محبات وما الملك الجانسي دي جايبينها تلس وطنية كهي جاية هندي، سلمان خان، القميص، كاترينا كيف، الموبايل والجزلان، جاية هنديو تك ومويه ما في. السودان الناس فاتت عاين كده لقى الهدوم مكومة بالجزلانات والتلفونات صراين في قميص، قال لهم سوق ليبيا. العمل الجاي ده حنهديه لكل الناس يا اخواننا، والناس مننا والله يهدينا ويهديهم من كلنا يا اخواننا. ان شاء الله اللي بيسيب يخليه، والما بيسيب ما يتعلم، واللي اضطر يتعلم ما يعدمه. أقول يا أخوي سيبك باك، تعاف جدادة تلوك براك. أقول يا أخوي سيبك باك، تعاف جدادة تلوك براك. ده السرطان اللي ما بيخطوه. قلبك. بس البت الكانت قاعدة حداك انت لما رميت بتف سنونك مرقت برا من يا مشبه انا شايفك ده سعودية ده مرضية سرطان ده تامر يا الله تهديهم تخليهم عفر جيبه بقى عيبه عفر جيبه بقى عيبه يا حبه بالجنبه ما سامع.